ما هي حقيقة وجود الأشباح؟ هل هي حقيقية أم من وحي الخيال؟ فكلما يرى أحد خيالا لجماد أو شيء غير متوقع يقول أنه رأى شبحا. ولكن يجب أن نعرف أن الأشباح لم يتم ذكرها بنص صريح، ولكن الكثيرين من أهل الدين صنفوها على أنها تتمثل في الجن أو الشياطين، وتظهر لتخويف الإنسان، وبعضها يرغب في إلحاق الأذى به. ولكن ما حقيقة ملابسها البيضاء ورأي العلماء وأهل الدين؟ وما هي القصص التي أكدت على وجود الأشباح؟ وكيف تمت الدراسات التي تنفي تارة وتؤكد تارة أخرى على وجود الأشباح؟ وعلى ماذا استندت تلك الدراسات؟ كل ذلك سوف نكشفه، وسنعرض الأسباب العلمية التي تنفي وجود الأشباح في المنازل والقصور المهجورة، وحقيقة الأصوات التي يتم سماعها. الشبح أو الطيف هو كائن وهمي من خيال الإنسان فقط، وقد رأينا ذلك عبر التاريخ والعصور من خلال الأساطير والقصص والأفلام. ففي الأغلب يكون الشبح على شكل طيف إنسان، وتعد تلك الأشكال الغير مألوفة أشباحا. وكلمة شبح لغويا تصنف على أنها الرؤية الغير واضحة لجسم من الممكن أن يكون على شكل إنسان، ومن الممكن أن يكون على شكل حيوان، ويشير إليها على أنها من عالم الجن والملائكة التي تم ذكرها في الكتب السماوية. وتختلف الأشباح من حيث التصنيف، فمنهم من يقسمها إلى أرواح خيرة والمقصود بها الملائكة، ومنهم من يصنفهم على أنهم أرواح خبيثة والمقصود بها الشياطين. والكائنات الخرافية الموجودة في عالم القصص لها معاني كثيرة متشعبة، وإن كان الكثيرون حصروها في منطلق الأشباح، مثل قصة جن المصباح أو قصة علاء الدين والمصباح السحري. قد أكد باحثون في دولة بريطانيا، وذلك بعد إجراء سلسلة مطولة ومتشعبة من الدراسات حول الكثير من البيوت التي يزعم أنها مسكونة بالأشباح، أن كل تلك المنازل تحتوي على مجار مائية، وتلك المجاري تمر على صخور الجرانيت، والاحتكاك بين الماء وتلك الصخور يعمل على توليد طاقة كهرومغناطيسية، وتلك الطاقة تؤثر بدورها على عقول ساكني تلك المنازل، وذلك يجعلهم في حالة من الهلوسة، وبالتالي يتخيل لهم رؤية أشكال وأشخاص غريبة يجسدها على أنها أشباح، ومن المحتمل ألا يكون لها وجود. ولكن ما صدم العلماء وبشدة الحادثة الشهيرة والتي سميت بحادثة أشباح الرحلة رقم 401. ففي عام 1972 وقع حادث لا ينسى راح على أثره 176 ضحية، وذلك حينما سقطت طائرة تابعة لشركة ستيرن الجوية في مستنقع إبقر جلادس، وهذا بدوره أدى إلى مقتل جميع الركاب في الطائرة. وبعد مرور تلك الحادثة كثرت الكثير من الأقاويل والأحاديث بخصوص ظهور أشباح في صورة أطقم الطائرة، وبالرغم من أن الشركة بذلت جهدها في التكتم على هذا الموضوع، وحرصت أيضا على تهديد والفصل الفعلي لأي موظف يقوم بترديد تلك الشائعات، إلا أنها لم تتمكن من إخفاء الأمر طويلا، وذلك بسبب ظهور طاقم الطائرة المنكوبة في طائرات أخرى للشركة، وفي طائرات للشركات الأخرى أيضا، وهذا بدوره جعل الأمر منتشرا بصورة كبيرة، والجميع بات يعرف بالأمر. وبناء عليه قامت وقتها شركات الطيران الأمريكية بإصدار منشور يخص موظفي وطيار الطائرات في شركاتهم، يقول أنه يوجد بعض الحوادث الغريبة التي تحدث والتي لا يوجد لها تفسير واضح، لذا يجب عليهم ألا يفزعوا، لأنها من الحوادث الكونية التي لا يوجد لها تفسير. وفي ذلك الوقت كان ذلك الموضوع هو المادة التي تتداولها الصحف والمجلات. قد نفى الدين الإسلامي نظرية أن الأشباح هي أرواح الموتى، ولكنه أقر أن الأشباح هي نفسها الجن الذي لا يمكن رؤيتهم من خلال العين المجردة. وظهور الأشباح وتخويفهم للإنسان هي نفسها العملية التي يقوم بها الجن الذي يتلبس الإنسان.
فوفقا للمفهوم الإسلامي أن هناك مخلوقات قد خلقها الله من مارج من نار، ولكن تلك المخلوقات خفية ويطلق عليها اسم الجن، وتصنف لنوعان: الجن المؤمن وهو لا يؤذي الإنسان، ونوع ثاني وهو الجن الكافر، أو كما يطلق عليه اسم الشيطان، وهو من يحاول مس الإنسان وتخويفه ويتجسد أحيانا في صورة شخص ميت أو من خلال صورة مرعبة. وبالنسبة لمعتقد أن الأشباح هي أرواح للموتى، فذلك معتقد خاطئ في الإسلام، وذلك لأن الموتى لا يعودون للحياة الدنيا مرة أخرى. هناك مجموعة من الأحاديث النبوية وأقوال السلف والصالحين تدل على وجود الأشباح من الموتى، فعن حديث ابن عمر يقول: إذا مات أحدكم فإنه يعرض عليه مقعده بالغداة والعشي. وعن حديث عائشة رضي الله عنها قالت: ما من رجل يزور قبر أخيه ويجلس عنده إلا أن يستأنس به ويرد عليه حتى يقوم. وعن حديث البراء بن عازب الذي جاء فيه: هذا مقعدك إلى يوم القيامة. وقد قال ابن أبي الدنيا في كتاب القبور أن رجلا قد قال للنبي صلى الله عليه وسلم: قد مررت ببدر فشاهدت رجلا يخرج من الأرض فيقوم رجل بضربه بمقمعة وذلك حتى يغيب في الأرض، فيخرج ثم يفعل به ذلك مرة أخرى، فرد عليه خير خلق الله قائلا: ذلك أبو جهل بن هشام يعذب إلى يوم القيامة. بالنسبة للون الأبيض يشير إلى الكفن الذي يغطى به جسد الميت فيما عدا الوجه، ولذلك ترتبط تلك الصورة في الأذهان نظرا لارتباط الأشباح بالمتوفين والذين يدفنون في الكفن الأبيض. وبالنسبة لمادية الأشباح من عدمها فتختلف النظريات في تلك النقطة، فالأشباح من يمكنها التعامل مع الأشياء الصلبة دون أن تتفاعل معها، ومن الممكن أن تتفاعل معها من فتح وإغلاق الأبواب بقوة، وإلقاء الأشياء الصلبة في أنحاء الغرفة. إذن هل رؤية الشيء أو سماعه من الأدلة الفعلية على وجود الأشباح؟ ليس دائما، فليس كل ما يقوله الناس حقيقة، فمنهم من يميل إلى المبالغة وتضخيم الأمور أو تخيل أحداث غير حقيقية أو يفسر مشاهداته لشيء بطريقة خاطئة. والبعض لا يجزم قطعيا على رؤية الأشباح بسبب عدم تأكده هل كان مستيقظا أم نائما، وفي تلك الحالة من الممكن ألا تكون سوى أوهام وخيالات فقط. مع العلم أن الكثيرون ممن يقدمون البلاغات والتقارير عن وجود الأشباح في منازلهم يكون دليلهم أنهم يشعرون بوجود شيء غريب مع انخفاض واضح في درجات الحرارة مع سماعهم لأصوات غريبة، ولكن في الحقيقة أن الكثير من المباني القديمة المتهالكة يكون ذلك طبيعي بها. لا تنسى الإعجاب بالفيديو.